بغيت غنعرف هذا خرج بواحد التصريح على اللاعب بوعدي، قال لهم اودي راه هذا اللاعب هذا ما اختارش المنتخب الوطني المغربي حتى ما اختارتوش المنتخب الفرنسي. تما كتابي كتضرب في الوطنية ديال السيد. انت راك ما عارفش انت زعما كان راه لاعب ولاعب محترف، زعما ما خاصش يخرج منك هادشي، واخا يكون هادشي بصح ما خاصش يخرج منك. انت راك لاعب محترف، تقول انت هاد الهضرة هادي. اش عطيتي انت كاع للمنتخب الوطني المغربي؟ جوج عرضيات فيصل فجر، اش عطيتي دابا انت؟ ويلي ويلي، هذا هو اللاعب المحترف، هو هذا. هكا خاصك ترحب بالسيد باقي الله جاي كان اول مرة غيلعب مع المنتخب، والمنتخب الفرنسي باغية. هكا خاصك، وهذه ماشي الحقيقة اصلا، ماشي الحقيقة هي هذه. وسير اصاحبي، ما تكونوش اصاحبي هكا بهذه الطريقة هذه.